يلا نسوي اطيب ورق عنب بطريقة كلش سهلة سريعة والكل راح يطلبها منكم. 4 حبات طماطم متوسطة الحجم راح اقشرهم وابدي اثربهم. اهم شي الثرم مالتنا يكون كلش ناعم. 3 حبة بصل كبيرة الحجم راح ابدي اثربهم ناعم جدا. نخلطهم مع بعض. استخدمت باقة كرفس وشوية نعناع، ثربتهم ناعم جدا وضفتهم على الخليط. راح هسه نمزج الخليط كلش زين. نخليه بقدر ونخلي له زيت، فلفل اسود وملح. نخليه تقريبا دقيقة واحدة على النار لحد ما يذبون ميهم مثل ما تشوفون. هسه راح اضيف كوبين من التمن المنقوع، باربيكا، عصرة ليمونتين، دبس الرمان ومعجون طماطم. خليت بالجدر وتيته وراح ابدي الف ورق العنب بالطريقة هذه. طبعا انا الورق مالتي ما كان نوعية كلش زينة فكانت فتفت هواية. زاد عندي من الخليط فقررت اخلي وياه بصل. هذه الخطوة اختيارية تقدرون ما تسووها. للصوص عصرة ليمونة، دبس الرمان، معجون طماطم، خليت بعد ماجي وزيت زيتون وملح. تاخذ تقريبا ساعتين الى ساعتين ونص على نار هادئة وتستوي. وعليكم بألف عافية يا رب. لا تنسون الاشتراك.